سهرتش كثور يا ابني يا بعد امك يا غالي يومي يحسب بطولك رديت يكبر دلالي تهيم بزفتك روحي وعريس يترس خيالي وابجي وتمسح بجفك دميع عين الهلالي تاليها على قاع الطفع في التعب الليالي آه يا عمري ويا ويلي عليك لو ثمنك بمعيوني لاشتريك كيف تسألني أبيك وما أبيك مسكين يا ناس من قالوا حبيبه عروس يمرض مرض قلب ولا الموت فلا يموت لا يشرب الماء ولا ياكل ما عالناس يقول آه وبانت مثل ما بين النور من شمس من شافها سلهم يا محلى قبلتها وصبوا علي الماء لا حارا ولا باردا وإن جسمي من قاصرات الموت وجعني يا يما ما شاء الله ولبسوني ثيابا لا جمام لها وربطوني من رأسي إلى قدمي وصلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني يا يما أول يوم بالعشاء العازة حقك أنا أسويه بإذن الله استغفر الله على هونكم يلي تجرون عند الصوت ترى المشتحن يبتي على الصوت لا سمعه مت بيد عدواني ولعوني بالهوى من نهار العيد عدت الأعياد تلعب على الشبان كل ما عدلت واحد يميل ثاني له ما تشفق على عشرتي يا سيدي أبو شام أهلة شمت بالعدواني وحب صار 5 سنين وفارقني قبل يومين ظلت دمعتي بالعين أيا قلبي أيا مسكين أفلت يديني بنص الطريق العسير وحبك تمسكت فيه من أوله لآخرة فلا تقولي نسامحني على اللي يصير ماني مسامحك لا دنيا ولا آخرة يا عيوني انت اجمل شي ما قدر اوصفه يا عيوني كل وصف في جمالك مختلف يا عيني اللي من الدمع العيار الثقيل لعلي يرتاح وانسى ضيقتي وزعلي عليك عيني من الفرقاء تفيض وتسيل عليك ابعدوني وخلوني بعيد عن صدى صوت خلي لاسمعه خايف الجرح لا شفته يزيد كل عين يحول مدمعه انساه وانسى ذكراه والقاه بحلامي وافق لكن ملقاه واعيش بوهامي مخنوق مره مخنوق وضيق ما مسود الله وجهك
لا تحداني على الفرق تراني ما دعاني في وصلك غير فرقة قد جفت أغلى المخاليق وجفاني والعيون بدمعها حرقة وغرقة خلك قريب لا لا تغيب انت القريب القلب وغيرك غريب كافي غياب كافي عذاب اطرد وراحبك مثل طرد السراب.